السلام عليكم، أنا الدكتور سيف. أتمنى أن يكون الجميع بخير. موضوع هذا الفيديو في غاية الأهمية لمن تجاوز الأربعين. شاركه مع من تحب لتساعد على نشر الوعي الصحي. بذور صغيرة لها تأثير كبير على صحتك بعد الأربعين. في البداية لن يخبرك جسدك مباشرة، بل يهمس لك بطريقة غريبة. تستيقظ مرة، ثم مرتين، ثم يصبح الليل مقطعا دون أن تفهم لماذا. تشعر أن هناك إشارة من الداخل، لكنها غير واضحة. شيء بسيط لا يقلقك في البداية، لكنك تبدأ تلاحظ كلمة تتكرر في يومك: الانزعاج. والانزعاج هنا يعني شعور خفيف بعدم الراحة، ليس ألماً صريحاً، لكن لا تستطيع تجاهله. ومع الوقت يظهر إحساس آخر اسمه الإلحاح، أي شعور مفاجئ بأنك تحتاج الذهاب إلى الحمام فوراً حتى لو لم يمض وقت طويل. هذا الإحساس لا يأتي وحده، بل يغير يومك بهدوء، مواعيدك، نومك، وحتى تركيزك. ثم تبدأ تلاحظ كلمة ثالثة: التقطع، أي أن الشيء الذي كان طبيعياً وسلساً أصبح غير منتظم ومتردد. وهنا لا تكون المشكلة في شدتها، بل في تكرارها. الغريب أنك لا تتألم بما يكفي لتقلق، ولا ترتاح بما يكفي لتتجاهل. وهنا تحديداً تبدأ القصة الحقيقية. ما الذي يحدث بصمت؟ في الداخل هناك غدة صغيرة جدا لا ترى ولا تشعر بوجودها. تبدأ بالتغير ببطء شديد، لدرجة أنك لا تلاحظ الفرق يوما بعد يوم. وهذا ما يسمى التضخم، أي زيادة تدريجية في الحجم، ليس فجأة، بل خطوة صغيرة كل مرة. ومع هذا التغير تبدأ المساحة من حولها تضيق دون أن تشعر. وهنا يظهر مفهوم آخر، وهو الضغط، أي أن شيئاً ما يبدأ يزاحم طريقاً ضيقاً أصلاً دون أن يغلقه تماماً. هذا الضغط لا يسبب ألماً واضحاً، لكنه يغير الانسيابية، أي السهولة الطبيعية التي كان يحدث بها كل شيء. والغريب أن الجسم لا يصرخ هنا، بل يكتفي بإشارات خفيفة يمكن تجاهلها بسهولة. لكن مع الوقت هذه الإشارات لا تختفي، بل تتكرر. وهنا تبدأ بملاحظة شيء آخر لم يكن موجوداً من قبل. لماذا بعد الأربعين؟ ليس لأن الجسم يضعف فجأة، بل لأنه يبدأ بإعادة ضبط هادئة لا ترى بالعين. في هذه المرحلة يتغير شيء اسمه الهرمونات، وهي رسائل كيميائية داخل الجسم تنظم كل شيء تقريباً. واحد من أهمها هو هرمون التستوستيرون، وهو هرمون ذكوري طبيعي مسؤول عن الطاقة ووظائف متعددة. لكن ما لا ينتبه له كثيرون هو أن التستوستيرون لا يعمل وحده، فيتحول داخل الجسم إلى شكل آخر أقوى يسمى DHT، وهو نسخة معدلة من الهرمون، وتأثيرها على بعض الأنسجة أقوى. ومع التقدم في العمر لا يكون التغيير في الكمية فقط، بل في طريقة التفاعل. وهنا يبدأ تأثير صامت لا يلاحظ مباشرة، لكنه يتراكم مع الوقت. لهذا تصبح هذه الحالة أكثر شيوعاً بين سن 40 و50، ليس فجأة، بل نتيجة سنوات من التغيرات البطيئة. لكن السؤال الأهم ليس لماذا يحدث، بل كيف يبدأ بالظهور دون أن ننتبه. الشيء الذي يتأخر ظهوره بعد كل هذه الإشارات يظهر الاسم أخيراً، لكنه غالباً يأتي متأخراً. إنها تضخم البروستاتا الحميد، ويختصر طبياً إلى BPH، أي زيادة غير سرطانية في حجم غدة البروستاتا. وكلمة حميد تعني أنه ليس سرطاناً ولا ينتشر، لكن كلمة حميد قد تكون مضللة قليلاً، لأن المشكلة هنا ليست في الخطورة، بل في التأثير اليومي. فهذه الغدة الصغيرة تقع في مكان حساس جداً، فهي حول مجرى البول مباشرة، وأي تغير في حجمها حتى لو كان بسيطاً يمكن أن يغير طريقة عمل هذا المسار بالكامل. وهنا يظهر مفهوم مهم،
يخص جودة الحياة، أي مدى راحتك في يومك، نومك، تركيزك وروتينك. وهذا النوع من الحالات لا يهدد الحياة، لكنه يغير تفاصيلها الصغيرة باستمرار. والغريب أنك قد تتعايش معه لفترة دون أن تدرك أن ما يحدث له اسم واضح، وبمجرد أن تعرفه تبدأ برؤية الصورة بشكل مختلف تماماً. الأعراض التي تهمل في البداية لا تبدو كأعراض أصلاً، بل تفاصيل صغيرة تمر دون أن تتوقف عندها. فتلاحظ شيئاً اسمه ضعف التدفق، أي أن خروج البول لم يعد بنفس القوة أو السلاسة المعتادة. ليس ألماً ولا انقطاعاً تاماً، لكن الإحساس تغير، وكأن هناك مقاومة خفيفة في الطريق. ثم يظهر التأخير، أي لحظة صمت قصيرة قبل أن يبدأ التدفق، ثوان فقط، لكنها لم تكن موجودة من قبل. ومع الوقت يأتي الاستيقاظ الليلي، أي أن حاجتك للاستيقاظ من النوم تتكرر أكثر من مرة. وهنا لا يكون الإزعاج في اللحظة، بل في تكرارها كل ليلة. ثم الإحساس الأكثر غموضاً، وهو عدم الإفراغ الكامل، أي شعور أن العملية انتهت لكن ليس تماماً، وكأن هناك جزءاً صغيراً لم يكتمل. والغريب أن كل عرض وحده يبدو بسيطاً، لكن عندما تجتمع تبدأ برسم صورة أوضح. وهنا يبدأ السؤال الذي لا يمكن تجاهله: هل يوجد حل لكل هذا؟ الحل بسيط جداً. ليس كل ما يفيد الجسم يأتي على شكل دواء. أحياناً يبدأ التغيير من شيء بسيط موجود أمامك منذ سنوات. هناك عنصر صغير يسمى بذور اليقطين، وهي بذور نباتية طبيعية تؤكل كما هي أو تضاف للطعام. لكن ما بداخلها هو الأهم، فهي تحتوي على الزنك، وهو معدن أساسي يساعد الجسم على تنظيم وظائف عديدة، منها صحة البروستاتا. كما تحتوي على مضادات الأكسدة، وهي مركبات تحمي الخلايا من التلف الناتج عن الإجهاد والالتهاب. هذه التركيبة لا تعمل بشكل مباشر وسريع، بل بطريقة هادئة تدعم التوازن داخل الجسم مع الوقت، ولهذا تساعد في تخفيف الأعراض الخفيفة، أي تقليل الانزعاج وتحسين الإحساس العام، دون أن تكون علاجاً نهائياً. والغريب أن تأثيرها لا يلاحظ من أول مرة، بل يظهر مع الاستمرار، كأن الجسم يستجيب تدريجياً. وهنا يظهر سؤال مهم: كيف يمكن لشيء بسيط كهذا أن يؤثر على هذا التعقيد كله؟ كيف تعمل هذه البذور علمياً؟ الأمر لا يعتمد على مكون واحد، بل على توازن دقيق يحدث في الداخل دون أن نراه. فأول عنصر هو الزنك، وهو معدن أساسي يدخل في عمل مئات الإنزيمات، أي العمليات الحيوية داخل الجسم. هذا المعدن يساعد على تنظيم وظيفة البروستاتا، أي الحفاظ على أدائها بشكل طبيعي دون اضطراب. ثم تأتي المركبات النباتية، وهي مواد طبيعية موجودة في النباتات، لها تأثيرات وقائية داخل الجسم. بعض هذه المركبات يعمل كمضاد للالتهاب، أي يقلل التهيج الداخلي الذي يزيد من الأعراض. وهنا يظهر اسم مهم، وهو DHT، وهو هرمون ناتج من التستوستيرون، لكن تأثيره أقوى على أنسجة معينة. هذا الهرمون مرتبط بزيادة حجم البروستاتا مع الوقت، وبعض مكونات بذور اليقطين تؤثر على طريقة تكون هذا الهرمون، ليس بإيقافه تماماً، بل بتقليل تأثيره الزائد. والغريب أن كل هذه العمليات تحدث بهدوء، دون أن يشعر بها الإنسان مباشرة، لكن تأثيرها الحقيقي يظهر في التفاصيل الصغيرة التي تبدأ بالتغير تدريجياً. ماذا تقول الدراسات؟ ليس كل ما نسمعه يؤخذ كما هو، فالعلم هنا يتحدث بهدوء وبنتائج متدرجة. بعض الدراسات السريرية على البشر راقبت أشخاصاً استخدموا مستخلصات من بذور اليقطين،
ولاحظت تحسناً بسيطاً في الأعراض البولية، أي تحسن في الإحساس العام مثل تقليل التكرار أو الانزعاج. لكن كلمة بسيط هنا مهمة جداً، لأنها تعني أن التأثير موجود لكنه ليس قوياً أو سريعاً. وهنا يظهر مفهوم الدعم الغذائي، أي شيء يساعد الجسم ويحسن الأداء دون أن يكون علاجاً مباشراً للحالة. بذور اليقطين تدخل في هذا الإطار، تدعم، لكنها لا تستبدل العلاج الطبي عند الحاجة. والغريب أن كثيرين يبحثون عن نتيجة سريعة، بينما هذه الأشياء تعمل بطريقة تراكمية تحتاج وقتاً وصبراً. وهنا نصل للسؤال الأهم: إذا لم يكن السر في القوة، فهل هو في الطريقة؟ الجواب المختصر: نعم، ولكن كيف هي الطريقة الصحيحة؟ السر ليس فقط ماذا، بل كيف أحياناً. نفس الطعام يعطي نتيجة مختلفة تماماً، ليس لأنه تغير، بل لأن طريقة استخدامه تغيرت. فعندما تمزج بذور اليقطين مع الدهون الصحية مثل زيت الزيتون أو الأفوكادو، وهي دهون مفيدة تساعد الجسم على امتصاص العناصر الغذائية، يحدث ما يسمى تحسين الامتصاص، أي أن الجسم يستفيد من المكونات بشكل أفضل، وليس مجرد مرورها فقط. وبخلطها مع الزبادي تظهر فائدة أخرى، لأنه يحتوي على البروبيوتيك، وهي بكتيريا نافعة تدعم توازن الجهاز الهضمي، وهذا التوازن ينعكس على تقليل الالتهاب داخل الجسم. أما عند استخدامها مع الطماطم، فهنا يدخل عنصر اسمه الليكوبين، وهو عبارة عن مضاد أكسدة قوي مرتبط بصحة البروستاتا. وعند جمعه مع مركبات أخرى يصبح التأثير أكثر تكاملاً. وبخلطها مع الشوفان نحصل على الألياف، وهي مواد تساعد على استقرار سكر الدم وتقليل الالتهابات المزمنة، وهذا الاستقرار له دور غير مباشر في تخفيف الأعراض. الغريب أن الفكرة ليست في إضافة المزيد، بل في التركيب الذكي بين هذه العناصر. وهنا يتحول السؤال من ماذا تأكل إلى كيف تبني نظاماً يعمل لصالحك دون أن تشعر. طريقة الاستخدام الذكية ليست الكمية الكبيرة هي ما يصنع الفرق، بل الاستمرار بطريقة صحيحة. الكمية المناسبة عادة هي ملعقة إلى ملعقتين يومياً من بذور اليقطين، أي مقدار بسيط لكنه كاف لدعم الجسم دون إفراط. الفكرة هنا ليست في الزيادة، بل في التوازن. وإذا نظرت للتفاصيل الصغيرة ستجد فرقاً حقيقياً، مثل النقع، أي ترك البذور في الماء لفترة لتقليل مواد قد تعيق امتصاص المعادن، أو التحميص الخفيف، أي تسخين بسيط يحسن الطعم دون تدمير الفوائد، لكن بدون ملح، لأن الزيادة هنا قد تعاكس الهدف. وهناك خيار آخر، وهو الطحن، حيث يتم تحويل البذور إلى شكل أسهل للهضم، وهذا مفيد خصوصاً لمن يعاني من ضعف في الامتصاص. الغريب أن هذه التفاصيل تبدو صغيرة جداً، لكنها هي التي تحدد إن كان الجسم سيستفيد أم فقط يمر كل شيء دون أثر. وهنا نصل لنقطة مهمة: هل كل ما هو طبيعي آمن دائماً؟ الأضرار المحتملة ومتى ننتبه؟ ليس كل ما هو طبيعي خال من الحدود، فأحياناً المشكلة لا تكون في الشيء نفسه، بل في كميته. فعند الإفراط في استخدام البذور قد تظهر مشاكل هضمية مثل الانتفاخ أو الثقل، نتيجة صعوبة التعامل مع كمية كبيرة من الدهون والألياف. وهنا لا يكون السبب مرضاً جديداً، بل تحميل زائد على الجهاز الهضمي. كما أن هناك مفهوماً نغفل عنه كثيراً، وهو السعرات الحرارية، وهي الطاقة التي يحصل عليها الجسم من الطعام. فبذور اليقطين غنية بالسعرات الحرارية نسبياً، وزيادتها دون انتباه قد تؤدي لتراكم غير مرغوب فيه مع الوقت. لكن الأهم من ذلك هو التوقعات.
فهذه البذور تعد دعماً وليست حلاً كاملاً. ففي الحالات المتقدمة قد تظهر أعراض أقوى أو مستمرة، وهنا الاعتماد على الحلول الطبيعية وحدها قد يؤخر التدخل المناسب. الغريب أن البعض ينتظر نتيجة كبيرة من خطوة صغيرة، بينما الواقع يقول لكل مرحلة ما يناسبها. وهنا يظهر السؤال الذي لا يمكن تجاهله: متى يكون الوقت مناسباً للانتقال من الدعم إلى تدخل أعمق؟ في النهاية، لم يكن الأمر حلاً مفاجئاً، ولا تغييراً يرى بين ليلة وضحاها، بل أقرب إلى التراكم، أي تأثير صغير يتكرر يومياً حتى يصنع فرقاً مع الوقت، دون أن نشعر بلحظة حدوثه. هذه العادة البسيطة قد تبدو عادية جداً، لكن الجسم يتعامل مع الاستمرارية، أي التكرار المنتظم لنفس السلوك، بطريقة مختلفة تماماً عن الحلول السريعة. وهنا يظهر مفهوم آخر، وهو الفرق غير الملحوظ، أي تحسن تدريجي لا يلاحظ في يوم أو يومين، لكنه يظهر عند النظر للخلف بعد فترة. الغريب أننا غالباً نبحث عن التغيير الكبير ونتجاهل هذه التفاصيل الصغيرة، لأنها لا تبدو مؤثرة في اللحظة. لكن الحقيقة الهادئة أن ما يتكرر يومياً هو ما يشكل النتيجة في النهاية. ولهذا يبقى السؤال مفتوحاً: كم من هذه التفاصيل نمر عليها ونعتقد أنها لا تعني شيئاً، بينما هي تغير كل شيء؟ إذا شعرت أن هذا النوع من المحتوى يلامس تفاصيل حقيقية في حياتك، فربما حان الوقت ألا تكتفي بالمشاهدة فقط. اشترك في القناة وشارك الفيديو مع من يهمك أمره وصحته، لأن كل فيديو هنا ليس مجرد معلومة، بل محاولة لفهم ما يحدث داخلنا بهدوء. واكتب في التعليقات: هل مررت بهذه الأعراض من قبل؟ أم أن هناك إشارة أخرى شعرت بها ولم تجد لها تفسيراً؟ تفاعلك قد يفتح باباً لشخص آخر كان يمر بنفس الشيء بصمت. ولا تنسى الإعجاب، لأن دعمك يساعد هذا المحتوى أن يصل لمن يحتاجه فعلاً. تنويه طبي: هذا المحتوى للتوعية فقط، وليس تشخيصاً أو علاجاً. إذا كانت الأعراض مستمرة أو تزداد، فمن الضروري مراجعة طبيب مختص للحصول على تقييم دقيق وخطة مناسبة لحالتك. وحتى ألقاكم في الفيديو القادم، إلى اللقاء، ودمتم في رعاية الله.